بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. هذه الآيات هي بداية سورة العنكبوت، وهذه السورة سورة مكية. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بهذه الثلاث حروف المقطعة: الألف واللام والميم، ألف لام ميم. وقد مضى ما ذكره أهل العلم في معاني هذه الحروف. قال جل وعلا: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. هذه السورة، سورة العنكبوت، موضوعها الأساس هو موضوع الفتنة، الابتلاء، الدعوة إلى الله تبارك وتعالى والصبر على ذلك، ما حمله الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين من أن يؤمنوا به وأن يدعوا إليه سبحانه وتعالى وأن يتحملوا في سبيل ذلك البلاء الذي هو من لوازم ومن بنيات هذا الطريق، طريق الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. فهي السورة التي توضح هذه الفتنة، هذا الاختبار والابتلاء من الله تبارك وتعالى، وخاصة ابتلاء الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين بالكافرين. قال جل وعلا: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. أن يتركوا لهذه الدعوة التي يدعوها أن يقولوا آمنا بالله وهم لا يفتنون، لا يختبرون. فتنة واختبار تبين الصادق من الكاذب. وقول الله أحسب الناس سؤال يراد به الإنكار، أن هذا لا يكون، أن هذا أمر لا يكون، أن يخلي الله تبارك وتعالى ويترك من يقول أنه مؤمن دون أن يختبره في هذه الدعوة حتى يتبين صدق الكاذب، صدق الصادق من كذب الكاذب. أن هذا سنة جارية في خلقه سبحانه وتعالى، وأن هذا أمر لا بد أن يكون، وأن الله تبارك وتعالى لن يدخل أحد الجنة بمجرد الدعوة، دعوة الإيمان، بل لا بد أن يثبت حقيقة هذه الدعوة في واقع الأمر. أحسب الناس أن يتركوا، أي إلى فقط مجرد الشهادة والادعاء والإعلان، أن يقولوا، تفسير الترك هنا أن يقولوا آمنا بالله وهم لا يفتنون وهم لا يختبرون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
يبين سبحانه وتعالى ويؤكد أنه قد فتن الذين من قبلهم من قبل إرسال نبيهم محمد صلوات الله وسلامه عليه. فكل الذين قالوا آمنا قبل النبي من بدءا من نوح عليه السلام وقبله، نوح أول رسول إلى أهل الأرض، وقبله لا بد أن يختبر، وإلى نبينا محمد ولقد فتنا الذين من قبلهم اختبرناهم وابتليناهم عند دعوى كل أحد عند دعواهم الإيمان. قال جل وعلا: فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. فلا يعلمن الله الذين صدقوا، هذا العلم إظهار هذا العلم في واقع الأمر، لأن هذا قال دعوة لا بد أن يظهرها الله تبارك وتعالى في واقع الأمر ليكون الحساب والجزاء على أساس هذا. وليس فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين أنه علم بعد أن لم يكن الله تبارك وتعالى يعلم هذا. لا شك أن الله تبارك وتعالى لا شك أنه يعلم ما سيكون من خلقه قبل أن يخلقهم سبحانه وتعالى، فإن الله قبل أن يخلق الخلق كتب مقادير كل شيء سبحانه وتعالى. أول ما خلق الله القلم فقال اكتب، قال وما اكتب، قال اكتب ما كان وما سيكون إلى يوم القيامة. وفي الحديث: أتلومني على شيء قد قدره الله علي قبل أن يخلقني ب50,000 سنة أو ب40 سنة، كلام آدم عليه السلام إلى موسى عليه السلام. فهذه مقادير الخلق وكتابتها قد أحصاها الله تبارك وتعالى وكتبها وعلمها سبحانه وتعالى قبل أن يخلق الخلق جل وعلا. ولكن العلم هنا هو قيام هذا الأمر في واقع الحياة، واقع الوجود، ليكون على أساسه الحساب عند الله تبارك وتعالى. فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين، هذا ظهور حقيقة هذا العلم في واقع الأمر. وهذه نفي الله تبارك وتعالى لهذا الظن الذي قد يظنه بعض الناس أنه يمكن أن يقول أنه مؤمن ثم يكون بعد ذلك يحاسب على هذه الدعوة دون الاختبار والفتنة، كما فيها آيات كثيرة في القرآن كقول الله تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. يعني أنه لا دخول للجنة إلا بعد أن يثبت ويظهر أهل الجهاد والصدق حقيقة. وكذلك قول الله تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله وللمؤمنين وليجة. يعني هل حسبتم أن يترككم الله تبارك وتعالى عند دعوة الإيمان ولما يظهر أهل الإيمان الحق الذين جاهدوا في سبيل الله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة. وقوله تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. فالله يقول لعباده المؤمنين: حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم، لما لم يأتي بعد، مثل الذين خلوا من قبلكم، يعني في ابتلاء الله تبارك وتعالى لهم، مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه، أي من استبطاء النصر، متى نصر الله؟ قال جل وعلا: ألا إن نصر الله قريب. فهذا أمر قد حتمه الله تبارك وتعالى وقضاه وقدره، وبين سبحانه وتعالى أنه لن يدخل أحدا الجنة إلا بعد أن يبتليه بصنوف الابتلاءات ويختبره بصنوف الاختبارات حتى يظهر يعني أهل الصدق والإيمان الذين يستحقون الجزاء، وأهل الكذب والبهتان وأهل النفاق حتى يتبين. فهذا يعني أمر يعني يبين الله أنها سنة جارية في عباده المؤمنين سبحانه وتعالى، وأنه لا بد أن يكون. بعد أن نفى الله تبارك وتعالى هذا الظن الذي قد يظنه البعض، قال جل وعلا: أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقون ساء ما يحكمون. هذا ظن الكفار. بعد أن نفى الله تبارك وتعالى ظن من يقول أن دخول الجنة إنما هو بالدعوة، هنا بين ظن الكفار السيء وأنه لن يكون. ظن الكفار السيء أنهم سيسبق الله تبارك وتعالى وسيغلبوه. أم حسب الذين يعملون السيئات، حسبوا ظن الذين يعملون السيئات من الكفار،
كفرهم وعنادهم وصدهم عن سبيل الله. أن يسبقون يعني أن يسبقوا الله، يسبقون يغلبون، يعني يغلب الرب تبارك وتعالى، أو يسبقون يفوتون الله تبارك وتعالى فلا يستطيع أن يأخذهم وأن يعاقبهم في الدنيا والآخرة. قال جل وعلا: ساء ما يحكمون. يعني حكمهم هذا الذي حكموه، وأنهم ممكن أن يفلتوا من الله تبارك وتعالى، وممكن أن يغلبوا الرب جل وعلا ويغلب رسله ويكون هم الذين لهم الغلبة. يقول هذا حكم في غاية السوء، أن يحكموا بهذا الحكم على الله تبارك وتعالى، إذ الله هو العزيز الحكيم الذي لا غالب له سبحانه وتعالى. فكيف يغلب هذا الإنسان الضعيف الهزيل، يغلب ربه خالقه وإله ومولاه رب السماوات والأرض؟ ثم وجه الله تبارك وتعالى يعني خطابه إلى كل أحد يريد أن يعمل للإيمان وأن يفوز برضوان الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: من كان يرجو لقاء الله فإن أجر الله لآت وهو السميع العليم. من كان يرجو لقاء الله من الجميع، يرجو يطمع ويؤمل في لقاء ربه، والأمل في لقاء الله تبارك وتعالى طبعا يحمل هذا الطمع العظيم والرغبة العظيمة فيما عند الله تبارك وتعالى. هذا يلتقي مع الله، يعني يكون حبيب الله ويلتقي مع الله تبارك وتعالى لقاء الله يوم القيامة، وعند الله تبارك وتعالى الجزاء العظيم جدا. وكذلك من كان يرجو لقاء الله، ولقاء الله تبارك وتعالى قد يكون في عنده كذلك العذاب الأليم جدا. فالرب تبارك وتعالى هو الغفور الرحيم، وهو يعني شديد العقاب. نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. فالله يقول: من كان يرجو لقاء الله ويريد أن يتقي سخطه وعقابه، ويريد أن ينال ثوابه وجنته ورضوانه، فهذا الذي يرجو لقاء الله، يرجو لقاء الله فيخاف من ما يعني ذخره ووضعه من العذاب عنده، ويؤمل في رحمته وما عنده سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: فإن أجر الله لآت. أجر الله قادم، وهو السميع لكل عباده العليم بكل خلقه سبحانه وتعالى. فالذي يؤمل الخير عند الله تبارك وتعالى فليبشر به، فليبشر به. من كان يرجو لقاء الله فهو جاي، فما تخاف، ما تحزن. أي عمل تعمله، أي جهد تؤديه، لو بذلت مالك ونفسك لله تبارك وتعالى ستنال الأجر، ستنال المثوبة، لأن أجر الله سيأتي وموعوده سيكون. وهذا فيه أولا تطمين لكل العباد المؤمنين الذين يبذلون ما يبذلون من يعني إمكانياتهم، من قدراتهم، من مالهم، من جهدهم في سبيل الله. يقول له هيحصل، ستلقى ربك سبحانه وتعالى وسيوفيك أجرك، فلا تخاف، لا تخف، لا تخف على أجرك فإنه لن يضيع. وترجو لقاء مين؟ من كان يرجو لقاء الله سبحانه وتعالى، الله ملك السماوات والأرض. فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. وقول الله تبارك وتعالى وهو السميع العليم بذكر هاتين الصفتين هنا، هذا تطمين للمؤمن وإعلام له أن كل همسها هي بسمع الرب تبارك وتعالى، وأنه ما ضاع شيء. فلو أنه سبح تسبيحة قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، سبح تسبيحة، عمل أي شيء من خير، الله سامع له. وكذلك هو السميع لعباده في دعائهم، في ذكرهم، في كل شأنهم، وهو العليم بأحوالهم سبحانه وتعالى. الله تبارك وتعالى هو العليم بأحوالهم فلا يخفى عليه شيء. إذا لن يضيع من عملك أيها المؤمن شيء، بل الله تبارك وتعالى سميع لكل خلقه عليم بأحوالهم سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. ومن جاهد في سبيل الله، الجهاد هو بذل الجهد، وبذل الجهد سواء كان جهد بدن بقتال الكفار، أو جهد
مال، كسب مال وأنفقه، أو جهد بالكلمة، قاتل الكفار أو جاهدوا الكفار، يقول النبي جاهدوا الكفار بألسنتكم وأموالكم وأنفسكم. هذا كله من جهاد الكفار. الجهاد الكفار بالنفس وبالمال وبالكلمة. فمن جاهد بذل أي جهد في سبيل الله في إعلاء كلمة الله، قال جل وعلا فإنما يجاهد لنفسه. مجاهدة لنفسه يعني أن ثوابها وأجرها ونفعها سيعود عليه، وذلك أن الله تبارك وتعالى يعني ليس في حاجة إلى يعني جهد الخلق لينصروه وليعلوا دينه، فإن الله تبارك وتعالى ولو شاء الله لانتصر منهم، ولكن ليبلو بعضكم ببعض. فالله يستطيع أن يهدي عباده بغير وسيلة أن يقوم أناس بالجهاد والدعوة، فيلهمهم رشدهم ويهديهم إلى طاعته دون أن يكون هناك بذل من أحد في هذا السبيل من إبلاغ دعوة ومن الصبر عليها ومن محاورة ومن مناقشة ومن مجادلة ومن دفع بالأنفس والأموال. لا، هذا كله لا شك أن الله تبارك وتعالى يعني هو الغني سبحانه وتعالى بذاته، وهو ليس مفتقرا إلى يعني جهد المجاهدين لينتصر دينه ولتعلو كلمته وليؤمن من يؤمن، ولا، بل الله تبارك وتعالى هو القوي بنفسه، العزيز سبحانه وتعالى، الغالب الذي لا يغلبه أحد، ولكنه إنما شرع هذا يعني ابتلاء لعباده واختبار لهم وامتحان لهم، ولا يكون نفع هذا في النهاية لهم، كما قال جل وعلا ولو شاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. وقال النبي إنما بعثتك لأبتليك وأبتلي بك، فيبتلي النبي بالقيام بهذا الأمر ويبتلي به من يعني يبلغهم هذا الأمر. فالذين لهم البلاء الحسن يختبرون الاختبار ينجحون فيه أهل الإيمان الذين يصدقون ويؤمنون، وأولئك الكفار يفشلون في هذا فيردون الحق ويكذبونه وتحق عليهم كلمة العذاب من الله تبارك وتعالى. ومن جاهد أي في سبيل الله فإنما يجاهد لنفسه، يعني عمل هذا سيعود عليه. والذين آمنوا وعملوا الصالحات فلأنفسهم يمهدون، إنما يمهد لنفسه ويفعل هذا نفسه، وثواب هذا له وجزاء هذا له. فإنما اعلم يعني أيها المجاهد في سبيل الله تبارك وتعالى أن ثمرة هذا وعاقبة هذا إنما هي عائدة عليك. إن الله لغني عن العالمين، الله غني عن العالمين، عن كل خلقه سبحانه وتعالى. العالم جمع عالم، والعالم هو كل مجموعة من الخلق يشتركون في صفات واحدة. الله سبحانه وتعالى هو رب العالمين كلهم، رب كل هذه العوالم، والله غني عنها. غني عنها أنه غير محتاج إليها، لا يحتاج إلى شيء من خلقه سبحانه وتعالى أيا كان هذا الخلق، ملائكته، عرشه، كرسيه، أنبياؤه، رسله، الناس، كل هذا الله تبارك وتعالى يعني هو غني عنه، فهو الغني بذاته سبحانه وتعالى وبصفاته عما سواه سبحانه وتعالى. وإنما خلق هذا الخلق ليعبد جل وعلا، وأقامه سبحانه وتعالى، وهو الذي يقيمه وهو الذي يبقيه وهو الذي أي الخلق هذا يرزقه ويحييه ويميته ويقيمه فيما يقيم فيه. لا قيام لخلق من هذا الخلق إلا بإقامة الرب تبارك وتعالى. وأما الله سبحانه وتعالى فهو الحي القيوم الذي لا يحتاج في قيامه إلى أحد سبحانه وتعالى. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله هذه صفاته سبحانه وتعالى، ومن صفاته أنه غني عن العالمين، عن كل خلقه سبحانه وتعالى، غير محتاج لهم. فلا يظن المجاهد في سبيل الله أن الله محتاج إليه، ولذلك يجنده ويقول له ادفع مالك، ادفع نفسك، افعل كذا حتى تنصرني لأني في حاجة إلى النصر. لا، ليس الله تبارك وتعالى في حاجة
إلى أن ينصره أحد سبحانه وتعالى، وإنما الله تبارك وتعالى أقام المؤمن فيما أقامه، وابتلاه بما ابتلاه به، وحمل رسله ما حملهم نصرة للدين وقياما بالحق. إنما هذا ليكون لا شك أن ثمرة هذا وعاقبة هذا راجعة إليهم، وليس لحاجة الله تبارك وتعالى إلى أحد. إن الله لغني عن العالمين، ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه، إن الله لغني عن العالمين. ثم أخبر سبحانه وتعالى أن شلون سترجع يعني ثمرة الجهاد على نفس المجاهد. قال جل وعلا: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات هؤلاء هم أهل النجح والفلاح. آمنوا بالله تبارك وتعالى وبكل أركان الإيمان التي هي الإيمان. لما سئل عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. فهذه أصول الإيمان الست. والذين آمنوا أي بهذه يعني الأصول، وعملوا الصالحات. عملوا الصالحات من العمل الصالح، فإن عمل الصالحات أولا عمل القلب بمخافة الله تبارك وتعالى وتقواه وخشيته والإنابة إليه، وبعد ذلك عمل الصالحات من الصلاة والصيام والزكاة والحج وبر الوالدين وصدق الحديث إلى آخر شعب الإيمان. كل هذه يعني صالحة، وأنها صالحة أنها يعني ضد الفساد، وأن هذا العمل مثاب عليه عند الله تبارك وتعالى. وجمع الله تبارك وتعالى بين الإيمان والعمل الصالح لبيان ثمرته: لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. وهذا في القرآن دائما، في القرآن 57 موضع يرتب الله تبارك وتعالى فيها الجزاء الأخروي على الإيمان والعمل الصالح معا، ولا يذكر الإيمان وحده والعمل الصالح وحده، بل لا بد من الاثنين، لا بد من الإيمان والعمل الصالح. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم. تكفير السيئات تغطيتها وسترها ومحوها، فالله تبارك وتعالى يمحو سيئاتهم، يمحوها من الصحائف التي كتبت عليهم، ويكفرها يسترها، فلا يفضحهم الله تبارك وتعالى بها أمام الأشهاد يوم الفضائح، يوم الفضيحة الكبرى في يوم القيامة التي تبلى فيه السرائر ويظهر عمل كل إنسان عيانا بيانا. فالمؤمن يقول: هاؤم اقرأوا كتابيه، والكافر يقول: يا ليتني لم يؤت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية. هذا يوم الخزي الأكبر والذي يظهر فيه عمل كل إنسان، والغادر ينشر له لواء غدرته تحت استه، لكل غادر لواء تحت استه يوم القيامة تكتب فيه غدرته. هذه غدرة فلان ابن فلان يقرأها العالمين. فهذا يوم الخزي الأكبر والندامة الكبرى، يوم تنشر وتعلم وتنشر الفضائح. فأهل الإيمان الله تبارك وتعالى يستر عمله، يغفره سبحانه وتعالى. قد عملوا السيئات، كل السيئات اللي عملوها الله تبارك وتعالى يكفره. لنكفرن عنهم سيئاتهم، نمحوها نسترها، لا نفضحهم بها، لا. ثم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ولنجزينهم بتأكيد اللام الموطئة للقسم، نجزينهم الجزاء، إعطاء الثواب الذي يترتب على فعلهم. ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون، عملهم الحسن الذي كانوا يعملونه. فعملهم الحسن كله يأخذوه، ما كان حتى لو كلمة، لو أنها ذرة من الخير، لو أنها يعني شق تمرة بذلها في سبيل الله، أطعمها فقير مسكين، أي شيء. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى. فالله تبارك وتعالى يقول: أعمالهم السيئة سنمحوها وسنكفرها لهم، وأعمالهم كل أعمالهم الحسنة نجزيهم يعني أجرهم فيها. ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. فعملهم الحسن كله يجزون به،
أجر لهم ومثوبة لهم على كل عمل حسن عملوه، حتى يعني الصغائر هذا العمل حتى لو كان مثقال ديت. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. سبحان الله. فهذا تطمين لأهل الإيمان بعد أن بين الله تبارك وتعالى كل هذا. نقول هذه سورة العنكبوت، سورة الفتنة، هذه المقدمات كلها بيان هذا الأمر. يعني تبي تجاهد اعرف هذا، ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لا غني عن العالمين. ثم بيان بعد ذلك هذا شلون لنفسك. قال والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. أعظم شيء، هذا أعظم شيء، أعظم مآل ومرجع يرجع إليه أهل الإيمان. ثم قال جل وعلا وصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. هذا أول عقبة من عقبات الدخول في دين الله والإيمان بالله تبارك وتعالى، أن يكون الصاد عن الإيمان هو الأبوين. فهذه فتنة عظيمة. فبين الله تبارك وتعالى إنه إياك وأن تطيع يعني حتى والديك اللي هم أقرب شيء في معصية الله تبارك وتعالى. قال وصينا الإنسان بوالديه حسنا. فهذه توصية الله تبارك وتعالى كل مؤمن بأن يعني يقوم بالإحسان إلى والديه. ووصينا، وهذه وصية، والوصية هي يعني إعمال وتحميل من يعني محب لمن يحب، يوصيه بالأمر يعني يرشده إليه وينصحه به ويأمره بالتمسك به ويحذره من مغبة ذلك، كما يوصي الأب ابنه ويوصي الأم ابنتها ويوصي الحبيب أحبابه ويوصي المفارق من يفارقهم. الله سبحانه وتعالى، الله الرب الإله الذي لا إله إلا هو، يوصي عباده سبحانه وتعالى بكل بوالديه. قال وصينا الإنسان، كل إنسان، بوالديه حسنا، أن يتخذ فيهم الإحسان، الحسن، العمل الحسن معهم. طبعا العمل الحسن يشمل القول اللين، الاحترام، التبجيل، الطاعة، المعاونة، وينفي عن ذلك كل عمل إساءة. والله تبارك وتعالى نهى أي إنسان أن يقدم أي إساءة لوالديه في كل مراحل العمر، ولو كانت هذه الإساءة مجرد الضجر بالوجه أو بالكلام، كما قال جل وعلا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فنهى عن مجرد التأفف، والتأفف هو التضجر، يعني إظهار الضيق والملل أو السآمة من وجود الوالدين في حال الكبر. وحال الكبر معلوم، حال خرف وحال ثقل وحال اعتماد الكبير على من حوله، وتكون حياته صعبة ومملة وثقيلة على من حوله. يقول النبي في هذا الحال إما يبلغن عندك الكبر أحدهما، واحد أو كليهما، فلا تقل لهما أوف ولا تنهرهما. النهر هو الزجر بالكلام الشديد. وقل لهما قولا معروفا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فالله يقول نحن الرب سبحانه وتعالى قد أمرنا ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، لكن وإن جاهداك على أن تشرك به ما ليس لك به علم فلا تطعهما. إن جاهداك بذل الجهد بالكلام، بالتضييق، بأي صورة من صور بذلهم الجهد الشديد لصرف ابنهم عن الدين. قال جل وعلا فلا تطعهما، إياك أن تطعهم، لأن هنا عدوان على حق الله تبارك وتعالى، حق الله أولا ثم بعدين حق الوالدين. وحق الوالدين إذا تعارض بعد ذلك الوالدين يأمران بما يعصى به الله تبارك وتعالى لا يطاع. وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم، وكل الشرك لا علم للمشرك بشركه، ما عنده علم، إنما هو كل الشرك ظن، كل الشرك إنما هو بالظنون والأكاذيب. لأنه ليس لله إله
يعني يعبد معه سبحانه وتعالى. وإن جاهداك لتشرك به ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إياك أن تطعه، الأب أو الأم، الاثنين أو واحد منهم. ثم قال جل وعلا: إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. وهذا تخويف، وهذا تخويف وبيان أن مرجع الجميع إلى الله تبارك وتعالى، وأن الله سينبئ كل إنسان على عمله. سنعود إلى هذه الآية إن شاء الله مرة ثانية لبيان سبب نزولها وبعض ما يتعلق بها يعني من الأحكام الأخرى في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.